نتمنىكم تكونوا على خير وبخير، ولقاكم اليوم فيديو ديالي في كامل الصحة والعافية، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. البنات كنتمناكم تدعموني في القناة ديالي وشكرا على المتتبعين اللي كيتبعوني واللي كيشجعوني، كنشكركم بزاف بزاف بزاف. نمشيو يلا ونمشيو ان شاء الله الطاجين ديالنا، والصلاة والسلام على الحبيب المصطفى. البنات اليوم ان شاء الله غادي نطيبوا هاد اللحيمه، حتى بديت كنشرملها قلت علاش ما نشاركهاش معاكم. ان شاء الله غنطيبها في الطاجين. المهم غنحتاجوا لها نتوما اللحيمه حمراء، غادي نحتاجوا البصله البيضة هذه غنديرها من الفوق، العطريه غادي نحتاجوا هنايا شوية ديال سكينجبير، شوية ديال القزبر مطحون، شوية ديال الخرقوم، شوية ديال الابزار، شوية ديال الملح، شوية ديال القرفه، حيت هاد الطاجين ان شاء الله غنديرو بواحد شوية ديال البرقوق. وعندي هنايا قزبر ومعدنوس. هنا البنات في الطاجين ديالي راه شلت واحد جوج بصلات كبارين، وغادي نشرمل اللحيمه معاكم وهانتوما معايا. هانتوما البنات بعد ما درت هاد العطريه هادي ما غاديش نديرو الزيت البنات، حتى يغلي معنا الطاجين ويعاود عاد نضيفو الاضافة ديال الزيت، شوية بلديه وشوية زيت المائدة. هنا البنات عندي شوية د الماء باش نشرمل هاد اللحيمه ديالي. هانتوما البنات راه ما كنبخل على خواتاتي حتى بشي حاجة، واحد الطويجن راني رميتو عاد دابا. كنتمناكم البنات تجربوا، راه غزال بزاف بالدجاج والزبيب وشرائح الليمون. كنتمناكم البنات راه يمكن ما ينزلش اليوم ولا، المهم كنتمناكم تفرجوا ليه وتردوا عليا في les commentaires، شي commentaire زوينين بحالكم. هانتوما البنات دابا هذه هي اللحيمه ديالنا، راه عندي انا مجمده، راه غسلتها يعني من الثلج ديالها، وغادي نديرها تطلق ليا في الطاجين ديالي. ودابا غنحط هاد الشرائح هادو ديال هانتوما الشرائح ديالنا، وغادي نزيد البصله من الفوق، وغادي على نار مهيله. الطاجين البنات نصيحة، نار مهيله راه كيجي بحال الزبدة، كاع ما تضلوا مصدعين راسكم مقابلين البنات حتى تيغلي ويعاود عاد غنضيفوا له داك الزيت. وهانتوما المهم انا كلشي غنديرو قدام خواتاتي، ما نبخل عليكم حتى بشي حاجة. هاد الطواجن البنات كيجي واعر، من اروع ما الذ ما يكون والله العظيم. انا راني ما كندس على خواتاتي حتى شي حاجة. هانتوما صافي، ودابا رانا غادي نردو على نار مهيله، والزيت راني دابا نديرو معاكم حتى يبقى يغلي لي الطاجين عاد نزيد الزيت. هانتوما البنات بعد ما راه غلا الطاجين وعاود راه حتى اللون ديالو. دابا البنات عندي هنايا غير واحد نص كاس ديال الزيت مخلطه ما بين المائدة والبلديه. صافي البنات ونخليه يطيب ان شاء الله. البنات انا هاد الطاجين اللي قلت لكم غنديرو بالبرقوق ما غاديش نعسل البرقوق، ملي غيدخل هذا الطياب غادي نجبد البرقوق ديالي نغسلو وغادي نستفو فوق منه، كيجي البنات واعر. ونتمناكم تقبلوا على اللي كنوجد لكم البنات. هانتوما خواتاتي دابا راه اللحم صلعن به، هانتوما راه قرب يطيب. انا البنات البرقوق كيكون عندي دائما كنديرو في المجمد وكنخليه ملي كنبغيه كنغسلو وكنزين به الطبق ديالي. هانتوما البنات غادي نزين الطبق ديالي ونقصلو البوطه. شوفوا البنات اللي عندها الفاخر، انا كنطيب الطاجين في الحق على الفاخر، غير دابا راكم عارفين خصني عاد التماره. هانتوما البنات غادي نزيدوا له شوية ديال الزبيب، كيجي البنات هاد الطاجين معلك. نتمناكم البنات تجربوه وتردوا عليا الخبار. والبنات هنايا عندي اللوز مفرك مسلوق ومفرك، حتى هو غادي نديروه هنا هاد الطبقة البنات، شهوة منه ما شهيتكم، كل وحده خيرها في دارها. المهم حتى نقدم لكم في الشكل النهائي. المهم هذا هو الشكل النهائي ديالو، ولكن تنحطو فوق الطبلة ان شاء الله، وبالصحه والراحة. بنات هذا هو الشكل النهائي ديال الطاجين ديالنا. كنتمنىكم البنات تجربوه وتدعموني في القناة ديالي، واللهم دومها نعمه ولا تحرمها من الزوال، والصحة والراحة. وكنتمنىكم تقبلوا على اختكم حفيظة، اي حاجة ما كتبخلش عليكم بها. الطاجين صدقوني من الذ ما يكون ومن اروع ما يكون.